اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. مرحبا بجميع الزبناء ديالنا كما العادة والقاعده. مرحبا بكم. نبداو بالمحل. المحل كيتواجد في القيصريه المركزيه، باب توت، المحل رقم 8، كما العادة والقاعده، معروف عند الناس كاملين. مرحبا بكم، واللي دخلوا جداد مرحبا بهم، وبارطاجوا هذا الفيديو هذا باش يوصل لجميع الناس. مرحبا بكم. نوريكم الجديد، نوريكم شويه، نديرو دويره في المحل. مرحبا بكم. كما العادة والقاعده، غادي نوريكم يعني اللي كاين عندنا اللي جا جديد واللي كاين عندنا في الكيسان. كاين هذا التشكيل هذا، ها هو كما كتشوفوا هاد القريعات هادو، شي حاجة واعرة صراحه، qualité تركيا بريو، شي حاجة زاج، شي حاجة زوين، نقية بزاف. الثمن ديالها خيالي كما كتشوفوا، ثلاثة الحبات، اللي دا ثلاثة الحبات غيديهم ب60 درهم. كما العادة والقاعده، ما كنزيدو ما نقصو، ثلاثة الحبات ب60 درهم فقط عند اواني الخراز. كاين هاد اللامبات هادو، هاد الكيسان عراضين، شي حاجة واعره. العواصر، جميع انواع العواصر، مرحبا بكم. كاين هاد الشكل هذا كذلك، حتى هما هادو 45 درهم كما كتشوفوا، بحال هذا بحال هذا. مرحبا، قلنا مرحبا. هادو جوج 80 درهم، كاس تركيا، شي حاجة واعره. كذلك العراضين ديالهم جوج ب80 درهم، يعني شي حاجة زوينة كما كتشوفوا. جوج باكيات ب80 درهم، جوج يعني 6 في 6 12، 12 paquets ب80 درهم. كاين عندنا هاد الكوبات هادو، شي حاجة واعره، والثمن فيهم خيالي، 50 درهم. هادو 50 درهم، 5000 فرانك. كاين هادو الثمن ديالهم فقط 60 درهم، كوبات صافي، زاج صافي، شي حاجة واعرة صراحه. هنا الخير موجود، جديد الخير موجود. مرحبا، قلنا كاين ما يتشاف. مرحبا بكم، خليكم معنا وتابعوا معنا الفيديو، ومرحبا بجميع الزبناء اواني الخراز. كما العاده، هذا الغراف هذا بليد، شوف pays Espagne، pays Espagne، شي حاجة واعره، qualité. حتى هو الثمن ديالو خيالي، كنديرو 4 يعني 13 درهم الواحد، و4 ب50 درهم، يعني شي حاجة واعره. كاين كوبات، كاين هاد الغراف هذا بليد عاود كذلك 13 درهم، و4 ب50 درهم. هاد الغراف السفافه كانوا كيوصلونا عليه الناس، صراحة جا جديد واعر والثمن ديالو زوين، 13 درهم، 4 ب50 درهم. كما العادة والقاعده، ديما كنجيبو الجديد كنوريو لكم. مرحبا بالزبناء ديالنا، ما تساوناش من اللايكات ديالكم، ومرحبا بجميع الزبناء ديالنا. كما العاده، هذا 13 درهم، 4 ب50 درهم، هذا 4 ب50 درهم. قرعه الزيت، رشاشه الزيت اللي الناس كيديو فيها بكثرة ولاقيه اقبال جد جد هائل، يعني شي حاجة مزيانه ولاقيه الاقبال. حتى هي كذلك 13، 4 ب50 درهم. والمملحات يعني القش، جميع انواع ديالهم. الغراف القش كذلك بيد، شي حاجة واعره، كانوا كيوصلنا الناس، راه جا دخل جديد اللي خصو غراف. كذلك هذا كافي يعني معروف. مرحبا بكم. على حساب كل شيء خير موجود. مرحبا بكم. كيسان ديال 60 درهم باقي متواصلين، جميع انواع الكيسان، جميع انواع الكيسان اللي كاين عندنا في هاد البلاصة هنايا، الثمن ديالهم فقط 60 درهم. ونوريكم عاود الجديد في هاد الفوينتيس، هاد ال moule granit، الثمن ديالو فقط 80 درهم، باقي كاين موجود. شو هاد الشكل هذا رائع، شكل زوين، كاين فيه شكلات، تابعونا في هاد الشكلات هادو. كاين هاد الشكل هذا زوين كذلك، يعني فيه اللوانات. كاين هاد الشكل هذا واعر. كاين هاد الشكل، كاين هاد الشكل ديال هذا العجيب اللي كيديه كلشي الناس، كيشكرونا عليه في الطرقات، عجيب. كاين فيه التابليت ديالو، ها هو خير موجود. مرحبا بكم، مازال متواصلين عندنا التخفيضات ديال 60 درهم باقا كاينه. كاين هاد الطبق هذا الجديد اللي جا حتى هو زوين. كاين هاد الفرفاره، الفرفاره الناس اللي كيهزوا الفرفاره في يدهم، هزو تبرد، كتشارجا بالتليفون، زوينه. الثمن ديالها فقط 60 درهم حتى هي، مع التذكير الثمن ديالها فقط 60 درهم. كتهز باليد وفرفاره وفيها الريح مزيان وشي حاجة زوينه، غير باليد هكا، كنتي في السياره، كنتي في اي بلاصة كديرها. مرحبا بجميع الزبناء.